ما يحقق راحة البال ويزيح الهموم، لشغلت بالي وخلت عيوني ما تنام. غير تل الجبل أرض خالة ولا علوم، كل ما جال الهوى جسف الصدر ازدحام. لا عطال خيع لا شبك ولا عقوم، واستوى ممشاه فالدرب والخط استقام. رحت فوسع من شروره لي اضلع البقوم، واسترحت من المشاغل وروتين الدوام. ولا وقف بطراف روض شذا نبته يعوم، ما بنوا فيها الكواشت والبدو الخيام. ما تشوف اللم سالم مع اطيافه تحوم، يا صارت الله على المصطفى وازكى السلام. البخت ريفي مثانيه غد لك موم، والخزام زورها كان رقاب النعام. معلش من بالوفا طيبهم فوق اللزوم، خف نفس وحسن خلق وشكالة واحترام. كل يقول الخويه تريح ومخدوم، يعتبر خدمة خويه على صدر وسام. وقبس ونار مشاهبها مثل النجوم، لاشتعل سمر من الرمث فشناقه يدام. نذكر العرمه من اول ونيران العروم، والقطين اللي عليها قبل 50 عام. الوطى غادم بساتين والاجواء غيوم، يدخلك جو السعاده وجو الانسجام. والمخاليف الحبارة على خده رسوم، رسمها عقب المطر مثل دقات الوشام. في خدود اللي توقف لا وصلتها العلوم، ما لا شبه الا جا ولا راح الكلام. بل جمالا يهولا عاد ابوها شيخ قوم، بل اضافه للتقى والنقى والاحتشام. من يلوم اللي على شانه يطيح ويقوم، ما هو عز لمن مذنه رمح الغام.